جورجيا ميلوني اللي عطيتوها الغاز، ولا ما غيجيب لا طيارة لا والو. راني عايش إدريس حط عندها انا لك بصح راني مستفيد منه. واش ما ايوا حتى دابا حتى هي كيفاش المغاربة تيسخنوا فابور، وقال وفي الاخر ما بغاتش تستقبل لكم الجماعة ديال البوليساريو، علاش؟ جبوا راه خير غابات بكرك وخلصتهم. ها هو غير حطها دابا ادريس، بلاتي ها هي. كنت عايش انا عند الفرنسيين، ما كانت عندي جنسية فرنسية كيف انت وكيف جدك انت. الخيطانو فهموا. ايوا. الخيطانو شكون هما؟ فهموا الخيطانو، انت كنت مع خيطانو. الخيطانو انت. انا غنفهمو واخا ما جاوبتينيش على السؤال اللي طرحت عليك. دريس، فين مشيتي؟ ورينا اخويا ديك التصويره وشوف التصويره عبد المالك اللي غادي يحط لك. هذه هي جورجيا ميلوني اللي عطيتوها الغاز، ولا ما غيجيب لا طيارة لا والو. راني عايش إدريس حط عندها انا لك بصح راني مستفيد منه. واش ما ايوا حتى دابا حتى هي كيفاش المغاربة تيسخنوا فابور، وقال وفي الاخر ما بغاتش تستقبل لكم الجماعة ديال البوليساريو، علاش؟ جبوا راه خير غابات بكرك وخلصتهم. ها هو غير حطها دابا ادريس، بلاتي، ها هي عنده شي مكالمة ولا شي تخربيقه، غادي يرجع، بلاتي، ها انت غتشوف، بلاتي، ها هو غادي يحط لك الصورة كلها. جبور، واحد المعلومه، القضية ديال القمه الافريقية الايطاليه، الجزائر تحتج على ايطاليا وتقرر على هذا الشيء وتقرر سحب البغل اللي عطاها تبون للرئيس الايطالي للتشاور. واش ما البغل يا البغل عندك يسوق في الكار وانت. لا، هذاك البغل اللي عطاه تبون للرئيس البيضاري احترام. سحبه للتشاور. هديه للرئيس الايطالي. اسمع اسمع، تسب في بني عمك الرئيس، تسب في بني عمك. لا يا هو راه واحد البغل جزائري عيب كنتو عليك. عطيتوه للرئيس الايطالي، واش نكر هذا الشيء؟ راه شفناه في الفيديو خويا. كارو في الدار البيضاء. واحد البغل يا صاحبي جزائري، بغل جزائري كنتو عطيتوه هديه. نعطيك واحد. صحيح ولا ماشي صحيح؟ صحيح اخويا، حنا داك مدينا. صافي، الجزائر غتقوم بسحب البغل الجزائري للتشاور. هذاك البغل هذاك عطاه لنا، عطاه. صافي، هذا هو اللي كاين. ما تقلق، ما تقلق، ما تقلق يا عبد الملك، ما تقلق. مزيان تردوا البغل الجزائري ديالكم، مزيان. معليش يا خويا، حنا ما فيها باس. حنا مدينا بغل، انت واش مديت؟ ما مديت والو. انا والله ما ديت والو، نكذب عليك. الصراحة لا لا، هذه جبور جبور جبور، لا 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 لا، الصراحة انا كنتفق مع عبد الملك في هذه القضية هذه. الجزائر في قضية المدان باع كبير طويل، هذه الصراحه. مش حنا ما عمرنا ما دينا حنايا، انتوما تبارك الله. لا لا، تي لا، الصراحة هذه لا، هذه انا متفق معك اخويا. عندنا الصوارد اخويا. لا، كتمدوا، هذه الصراحه. او ادريس، اسمع، ادريس العالمي كان 200 طياره. وانا اللي عجبني والطاليان وعبد الملك والطاليان طاروا نزلوا تا وفي الاخر عطيتهم هذاك البغل شبعان عبوان ديال الكارو في الزنقه. واش حدير؟ normal اخويا، normal. وراه خاصك تشوف. عبد الملك. الاخوان. عبد الملك، عرفت هذاك شبعان كاغط. عرفت هذاك البغل. وترى في السلوكه. جابوهم سوق حميس، تعرف الحميس في Alger، تعرفها؟ Algérois ما تعرفش البلاصه، ما تعرف. سقسي سقسي. اجبوره، طلع لي السواح تاع البوليساريو الساعة نبرد فيه قلبي الساعة قبل ما نهبط. عندي بزاف ما بردتش قلبي اللي كاش واحد فيهم، طلع لي واحد. هذه بعدا باش تعجبني عبد الملك، والله الا هادشي باش تعجبني عبد الملك، تعجبني عفا البوليساريو هو ضدنا، هو ما عندوش معانا، ولكن يا خويا البوليساريو دقاق ما يحملهمش. طلع لي واحد نبرد فيه قلبي. ما عرفت فين مشى واحد علاء الدين، بغيت نطل ما عرفتش، انا عديت الانترنت ثقيلة شوية هنا، والله ما عرفتش شكون اللي عندي في الكاس، بالله ما عرفتش يا خويا، عندي مشكل هنا في الكاس. اسمع. انا نسمع. اجبورك كش ما تلقى واحد تاع البوليساريو طلعوا، من بعد تقول له، قال لك عبد الملك، قول له كش ما كاينه championnat نجيو نلعبوا معاكم، دكونا معاكم حنا ما طرفناش في الجزائر، كما درتو championnat في القاطر. وعبد الملك، واش كون كنت في الجزائر تمشي لعندهم ولا لا؟ واش تفرج في الماتش ديالهم ولا لا؟ انا نروح، انا كون يلعب بابا 10 في ال terrain ما نتفرجوش، ما تفرجش في كرعين المعيزي جابوا لنا هذوك عندك في المغرب، عاد تفرج في هادو. انا تا والله غير مريض، انا اوروبا ما ندخلش. انا كنت نصحابك غتمشي تتفرج وتسب. كلمة سي جبور. هيا تفضل سي، خليه يتكلم. فين مشى الجنرال؟ فين؟ ها تفضل تفضل. تفضل، خليه يتكلم على راسو. ادريس ما عرفتش مالو، واش عنده شي مشكل ولا ادريس شو كيمشي ليه؟ يا ودي، انا في حد ذاتي مشكل. حنا ورانا مشكل. كلمة سي جبور. تفضل الجزائري، تفضل، يلا تفضل. Bon، السلام عليكم دراويش اسعد الشرعي. وعليكم السلام ورحمة الله. وئام عصبان، وئام عصبان اللي راهي في الامارات. عاود رد الصورة، عاود دريس، وئام الصورة. عصبان. وئام عصبان دريس واخا وراها. تقال عندي الكاس، ما عرفتش مالو انا.